اذا كما شفتوا مشاهدينا، كانت هذوما les petites interviews اللي عملناهم مع les deux chanteurs franco-algériens Naps et Fianso، اللي كانوا جاوا للجزائر وعاشوا شوية بنه رمضان هنا في الجزائر. Ça vous est déjà arrivé وجوزتوا رمضان ولا العيد في ديار الغربه؟ Non؟ انت لا؟ لا، دائما تحب تكون اللمة. انا toujours نبغي وهران ونبغي نكون في وهران. كيفاش l'ambiance في وهران؟ تما حاجة تكبر عليها، كبرنا عليها، كبرنا على وهران. ما نقدش نفهمك، خاصك تكوني معايا باش تفهم. انا ثاني وهران نحبها، c'est vraiment يعني احنا كاع نبغوا، احنا نبغوا كاع الجزائر. احنا ثاني فوتنا ايامات هنا ثاني في Alger، même العام اللي فات ثاني كنا travaillé هنا في Alger، وكاع ثاني غير كيف tu peux dire غير le même système، بوراك هادي منا والدور يأذن تصلي صلاتك الحمد لله، يعني جوزنا رمضان بصحة ولهنا. ما صابوش فيك كيف تسعد رمضان كميني؟ سعدتي مغريوين، يضس عواز، les sorties، esprit تاكوزيت، الغنى partout. Partout. Voilà. وانتي وسيله؟ انا اول رمضان في الدار بعد 7 سنين، بعد 7 سنين من العمل تاع ال programme تاعنا الصباح اللي كنا نوجدوا نخدموا فيه قبل رمضان ب 15 يوم ونصوموا لتما، اللي نسينا شوية بنة الدار، لمه الدار، اللي قعدنا كنا équipe نفطروا لتما، نخدموا كيف كيف، كنا كي شغل عائلة واحده، عندنا الكبير عندنا الصغير عندنا يعني هذا العام ça fait plaisir فطرت في دارنا والحمد لله. بصح كاين الناس اللي نقدر نقول لك باللي تسهر، اللي راهي تسهر سواء في رمضان هذا اللي فات سهرت على تسهر على الشعب، تحب المهنة تاعها. Par exemple تروحي للسبيطارات تلقاي les médecins تما ما يفطروش في ديورهم على جال المرضى اللي يجوا ليهم. تروحي la police تلقايهم ثاني في الطريق، ما يفطروش في ديورهم، يفطروا في الطريق. يسهروا على خدمة يسهروا على خدمة الاخرين. خدمة المواطن الجزائري، والحمد لله يا ربي. شوفي احنا كي تكون بلادنا فيها الهنا، هذا هو الصح. هذاك هو الصح، هذاك هو الصح. اسامه، ça va؟ لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله. وش وجدت لنا اليوم؟ احنا حابين نشوفوا. كنشوفوا. يا هبلنا وسيله، وسيلة هي اللي راهي قدامك. اليوم عندنا un jeu كامل نعرفه، بصح شيء قليل اللي يعرف يلعبوا. شوفوا كامل. Les cubes. Les cubes كما راك تشوفوا هنا كامل مخلطين. وسيلة اختاري واحد، وين هذا ولا هذا؟ هذا. هذا، OK. كما راك تشوفي او كامل مخلط. بصح استنى، انا ما نعرفش نستفو. لا لا، ما نستفش les carreaux. لا لا خويا، انا ما نستفش les carreaux، انا هنا نقعد مع العيد تاع العام الجاي. خلي. مش كي كنا صغار كانوا يشروهم منا بزاف في العيد هذوما. ايوا. هاني ها. نديرو كيف كيف، شوف شكون يحلو الاول. يا خويا انا ضعيفة في هذا معليش. في هذه الناحيه، بصح معليش نسيو، روح. نسيو، صحيح. هيا روح. حسبينا ثلاثه، واحد زوج. واحد زوج ثلاثه. ايوا. هيا يقعر. هيا شوف هنا، واحد زوج. صح. وسيلة شوفي قدامك. نسيت، كمل. راه انا ما نخدمت ما ندير des efforts غامليك l'hiver، وشنو الصفرة تربح والبيضة تربح، ما كاش. ما كاش. En fait c'est des astuces. Oui, bien sûr. C'est des astuces، حنا ما نشوفوش، mais كي كنتي دايرة وسيلة كنتي تخدمي، انا شفت كي تيراها في السما وعاود جبدها. اه تيراها. استنى استنى، تشوف، بسم الله على بركة الله. لا غير تولي لك كيما راهي يا وسيله. او اخويا انت ساحر. هيا. C'est pas normal هكا من راسك برك. معليش، صح. عندك un autre tour؟ Donc نشوفوا. السكر. كيما نشوفوا. ثاني. السكر، معليش تفتحيها، شوفي كش ما فيها، لا فيها. واش فيها؟ ما فيها والو. Du sucre. Et sucre normal. باش نديرو ها رو. وجدي راك. يا روح. ما كاش. كليتو. على بالك اسامة. الخفة لا. ما شكيتش. Rapidité. الخفه، شكيتش الخفه. انا نقول لكم مع اليوم العيد هبطوا هذوك. هذوك. خلاص خويا، اسمع خويا، غير خلينا نكملوا la soirée. لا، راه هكا تاع فمك. العيد. أو تاع فمي. الشيخ وسام يروح الوهران. لا مش فمي، عارفه ولا؟ ولا. مش عارفه ولا. La rapidité, je sais pas. آه. ايه نكره يا رب، يعطيك الصحة. لا يحفظك. احكي لنا كيفاش من واش est-ce que c'est la rapidité, c'est des techniques ولا؟ لا لا، ما تخافيش. C'est la rapidité. C'est la rapidité كما كي تقولي، هي خفة يد، répétition، لازم toujours répétition. Et c'est ça la magie. كيفاش كيفاش بديت بديت؟ intéressé لهذا ال domaine؟ من l'âge تاع 14 بديت، شغل كهوايه، كانت بدات كهوايه، نخرج هكا كيف نبدا مع ذوك الناس، صحابي تاع ال quartier. اه، قلت لكم هذوك الناس. لا، لا، خويا. لا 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 لا، خلاص، قلت هذوك الناس، انا غلطه، سمعت سمعت. لا لا. صاحبك كريس انجلس. ايوه، مع غير الجماعة تاع ال quartier، صحابي، نسي معاهم. après تلاقيت مع استاذ حميدي زركي محمد علي، الشكر المناسبه، شغل دعمني وخلاني نطلع على خشبة المسرح أول مرة في سن 14 سنة، وبديت نقدم عروض سحرية للناس، ولحد الآن مازال. Mais c'est bien, c'est bien. ديك الساعه. ديك الصحة والله غير. راكم نتمنى وجدنا لك حاجة ان شاء الله أخرى؟ التوفيق إن شاء الله. النجاح. فؤاد. والاستمراريه. ديك الصحة والله vraiment. C'est la rapidité كيما قال قبيله. انا جاب لي ربي، سمحي لي، famille تقول على بالك. آه، حوزة من Il y a beaucoup de les États américains mais كاع يتفاهموا بيناتهم، وكاكا وكاكا وكاكا، انا مسفهماك، انا ميحماياك. ان شاء الله. voilà، ذيك كلي فغير. ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله. اسامه. نزيدو نشوف. من غير هاد les tours هادوما، est-ce que عندك des spectacles؟ est-ce que توجد حاجه؟ Oui, spectacle عندي déjà. في هذا رمضان خدمنا في تقريبا نص ولاية الجزائر. ومازال الخير قدام ان شاء الله. راني كاين في les réseaux sociaux، تصيبوني magicien اسامه. Très bien. راني ندير في les vidéos. عندك un autre tour ديروه لنا؟ كاين. ديروا الحسن puisque درت الوسيلة ودرت انا نفضل نديرو كاع complet. ديرهم له كامل. هيا. كامل. Très ال public. هيا، très bien. هيا. خلاص. تاع ميرسي. هيا صح سيئات. راك وليت بال papier كامل، يعطيك الصحة. انا ماذا بينا نروحوا نشوفوا ايضا تهاني تاع العيد تاع عمال قناة نوميديا تي في اللي كانوا ايضا خدموا كامل في هذا شهر رمضان. انا نعاود نحييهم ونقول لهم ان شاء الله عيدكم مبارك ليكم والكامل عائلاتكم. نروحوا نشوفوا هذا الروبورتاج اللي وجدته لنا الزميلة لويزا ونعاودوا من قهوة العائلة. الكوستو، ملي خرجت حنا من قهوة الكوستو. الكوستو وحنا عائلة حتى الناس السطح. Même كملنا العام اللي فات، هذا العام كان برنامج تاع دقيوس ومقيوس. يا خويا يا خويا، دار حاله شوف. يا خويا يا حنا عندنا خويا. حاجة. جابوا لنا اليوم حسام، يا خويا يا خويا، فاجانا يا خويا يا خويا، مساجة جوزة رمضان في البلاد، يا خويا يا خويا يا خويا، قتلنا بهذوك الناس، يا خويا يا خويا. هذا العام لعبت معاهم شوافه. شوافه. انا وين ضحكني كي لعبت معاه، كي قال لي اختي شوافه، انا جاية نشوف له المنام، قال لي كيفاش بصح اختي شوافه، انت عندك علاقة مع الجنون يعني الديو تاع دقيوس ومقيوس. مقيوس دار حاله. احسن ديو، احسن ديو. C'est vrai. Chacun. Ça fait plaisir. Merci, le plaisir est partagé. يعطيكم الصحة ما تقبلوا عروضنا. Voilà, merci beaucoup. أسامة، كنت معنا، يعطيك الصحة. Merci beaucoup. بالك تهاني العيد اللي تقدمها لعائلتك وكامل الناس اللي يشوفوا فيك. ميرسي وصحة عيدكم وصحة عيد كامل الأمة الإسلامية، كامل الجزائريين. ان شاء الله، يعطيك الصحه، يعطيك الصحه، يعطيكم الصحة اللي قبلتوا الدعوه. ميرسي. وسيلة وحسام.